في الفترة الأخيرة ناس كتير واجهتها مشكلة في الدخول على صفحة الراوتر من المتصفح، وده بسبب التحديثات الأخيرة للمتصفحات. سبق وشرحنا ده في الفيديوهات السابقة، والمشكلة اتحلت مع عدد كبير جدا من المستخدمين، وده كان عن طريق إنك بتستخدم متصفح آخر. وطبعا رشحنا المتصفحات اللي تقدر من خلالها تدخل على صفحة إعدادات الراوتر، لكن فيديو النهاردة هقدم لك حل سهل جدا وبسيط. هو فكرته في تطبيق جميل جدا وآمن طبعا، تقدر تتحكم من خلاله في الراوتر تحكم كامل، وهنشرح ده في الفيديو ان شاء الله. وكمان التطبيق مميز انه داعم للغة العربية، وده بيسهل عليك استخدام وظائف التطبيق والراوتر بكل سهولة. ميزة اخرى من مميزات التطبيق انه يحتوي على متصفح داخلي لصفحة الراوتر، بمعنى في حالة عدم دعم التطبيق للراوتر تقدر تفتح صفحة الراوتر بدون اي مشاكل، وبدون طبعا ما تحتاج انك تثبت متصفحات اخرى. فانصحك تكمل معايا الشرح لانك هتستفاد جدا من الفيديو ده. وما تنساش تدعمني بلايك للفيديو، وطبعا تشرفني باشتراك في القناة وتفعل زر الجرس علشان يوصل لك كل جديد. واي مشكلة تواجهك اكتب لي في التعليقات وان شاء الله هيتم حلها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مشاهدين ومتابعين قناة علي بروتك، ان شاء الله تكونوا تمام وبكل خير. طبعا فيديو النهاردة زي ما ذكرنا في المقدمة هو حل المشكلة منتشرة جدا في الفترة الأخيرة، وهو عدم الدخول إلى إعدادات الراوتر، وده هيكون عن طريق تطبيق رائج جدا الفترة الأخيرة. تطبيق طبعا فكرته انه بيريحك من صفحة إعدادات الراوتر المعقدة بواجهة بديلة أبسط وأسهل، تدعم اللغة العربية، موحدة على كل موديلات الراوترات المدعمة من التطبيق. وتقدر من خلال التطبيق انك تعمل كل الاعدادات الاساسية بكل سهولة. وعلشان تثبت التطبيق كل اللي هتعمله هو انك هتروح لمتجر جوجل بلاي وتكتب في البحث راوتر شيف، هيظهر معاك التطبيق بالشكل ده، او انا هكون سايب لحضرتك رابط مباشر في الوصف من جوجل بلاي ثبت التطبيق من خلاله. بعد ما تثبت التطبيق هيكون ظاهر عندك بالشكل ده، بتضغط على اعدادات الراوتر وبتسجل الدخول بكتابة الاي بي الخاص بالراوتر اللي هو 192.168.1.1 واليوزر نيم والباسورد الخاص بصفحة الراوتر. ومش هتحتاج انك تسجل دخول في كل مرة لصفحة الراوتر، لان التطبيق بيحفظ بيانات اخر تسجيل دخول، فمش هتحتاج انك تكتب اليوزر نيم والباسورد غير اول مرة فقط. بعدها تضغط على ابدأ الاتصال وتضغط بعدها على نعم. هيفتح عند حضرتك بالشكل ده. اول حاجة عندنا وهي اعدادات الواي فاي، ودي اللي من خلالها بتغير اسم شبكة الواي فاي او الباسورد او اخفاء واظهار الشبكة، وتحديد عدد معين من الاجهزة للدخول على الواي فاي. نروح بعدها لتحديد السرعة، واللي من خلالها بتتحكم في قوة ومدى إشارة الواي فاي، كمان تحديد سرعة الواي فاي 5 ميجا بايت أو فتحها. طبعا ده خيار مهم جدا للحفاظ على الباقة. بعدها نروح لحظر المتصلين، اللي من خلالها تقدر تحظر أي جهاز غير مرغوب فيه متصل على الشبكة، لكن حضرتك كن حذر من إنك تحظر الجهاز الخاص بيك. طبعا قائمة الحظر دي من خلالها بتفك الحظر عن الأجهزة المحظورة. بعدها بنروح لبيانات الخط، وطبعا اللي من خلالها بتقوم بعرض سرعة الخط، نسبة التشويش وعرض السرعة الحالية على الخط، أقصى سرعة يتحملها الخط. هنا الأجهزة المتصلة، وطبعا من خلالها بيتم عرض الأجهزة المتصلة على الشبكة، وكمان إمكانية تسمية الأجهزة المتصلة والتعرف عليها بسهولة في أي فحص للشبكة. نروح لحساب الخدمة، وده لتهيئة بيانات حساب مزود الخدمة لتفعيل الإنترنت بعد إعادة ضبط المصنع للراوتر. بعدها نروح لإعدادات متقدمة، من خلالها بتقوم بعمل ريستارت للراوتر أو إعادة ضبط المصنع بطريقة سهلة جدا وبسيطة. بعدها نروح للدي ان اس وحجب الإباحي، ولكن اختصارا لوقت حضراتكم الطريقة موجودة في الفيديو السابق على القناة، وإزاي تقوم بحجب الإباحي واختيار السيرفر المناسب من بين السيرفرات الموجودة. ده لو حضرتك خرجت إلى واجهة التطبيق تلاقي الخيار ده وهو صفحة الراوتر. طبعا زي ما ذكرنا في حالة كان التطبيق لا يدعم الراوتر تقدر تدخل على صفحة الراوتر من خلال المتصفح الداخلي للتطبيق بكل سهولة، بدون طبعا ما تحتاج إلى تثبيت أي متصفحات أخرى. ده طبعا خيار مهم جدا خاصة لحل مشكلة الدخول على صفحة الراوتر بعد تحديث جوجل كروم الجديد. تقدر تدخل صفحة الإعدادات بسهولة تامة. بعدها موجود معنا أجهزة الشبكة، واللي من خلالها بتقوم بعرض الأجهزة المتصلة على الشبكة والكشف عن أي دخيل أو متطفل على الشبكة، وإمكانية تسمية الأجهزة المتصلة على الشبكة. نروح بعد كده لاستهلاك الإنترنت. هنا تقدر حضرتك تعرف استهلاك الإنترنت عندك وإمكانية معرفة الاستهلاك من تاريخ ووقت محدد، يعني حضرتك تقدر تعرف استهلاك الإنترنت آخر أسبوع أو أسبوعين أو أكتر أو أقل على حسب ما حضرتك تحدد التاريخ. بعد كده اختبار سرعة الإنترنت، وهنا طبعا التطبيق
مزود بواحد من أقوى السيرفرات لمعرفة سرعة الإنترنت، سواء كانت سرعة الرفع أو التحميل. آخر حاجة معانا وهي اختبار البنج، ومن خلالها بتعرف كفاءة الإنترنت عندك عن طريق اختبار البنج على سيرفرات متعددة أو إضافة سيرفرات أخرى. وكده نكون وصلنا لنهاية فيديو النهاردة. وما تنساش لو قدرت أفيدك بأي معلومة ولو بسيطة تدعمني بلايك للفيديو، وطبعا تشرفني باشتراك في القناة وتفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.